مساء الخير. أنا مروة ماجد، وأنت بتتفرج على قناة حكايات كوميدي. وعلى فكرة، قبل ما نبدأ في قصتنا حابة أقول لكم على سر صغير، بس اوعوا أي حد يعرفه. اليوتيوب كلمني وقال لي يا مروة احنا غيرنا زرار اللايك، واللي بيدوس عليه بيطلع حاجات حلوة قوي، أشكال وألوان. لو مش مصدقني تقدر تجرب بنفسك. اوعى تفكر اني بقولك كده علشان تدوس لي لايك، لا، انا عارفة انك بتدوس لايك من غير ما اطلب منك. يلا بقى نكمل الحكاية. أمير لسه ما فاقش من الغيبوبة اللي هو فيها، ولا واخد في باله إن صاحبه بخطط لقتل أبوه. أمير عمره ما كره أبوه، وواضح كده إنه ما بيكرهش جميلة. في حاجة بتدق في قلبه، لكن اللي مسيطر عليه كلام صاحبه إن جميلة سرقت فلوسه، وإن أبوه غلط غلطة عمره لما كتب لجميلة كل حاجة وحط أمير تحت سيطرتها. وبالفعل صديق السوق أشرف صاحبه اتصل بواحد باين عليه كده إنه قتال قتلة، واتفق معاه إنه يقتل خيري بيه. لكن أمير كل يوم يترجاه ويقوله استنى لبكرة، استنى لبكرة. وواضح برضو إن أمير لسه الشيطان مسيطر عليه. وفي يوم الصبح بدري، أمير مسطول ونايم على الكنبة، بيفوق من نومه على إيد جميلة بتصحيه وتقوله صباح الخير يا أمير. إيه يا أمير، معقولة ما صليتش الفجر ليه؟ أمير، أمير، إيه الريحة الغريبة دي؟ أنا بيتهيألي إني شميت الريحة دي قبل كده. أمير مش قادر يقف على رجليه ومش مركز، كل اللي مركز فيه صورة جميلة. أمير بيقرب منها وبحاول، لكن جميلة بترفع إيدها من الهوا وتنزل على وشه بقلم سخن. مش قلتلكوا يا جدعان أمير بينضرب كتير قوي في الرواية دي، ولسه ما خفي كان أعظم. أمير بيفوق على القلم السخن اللي نزل يرن على خده، وبيقول لجميلة ايه ده، انت اتجننتي ولا ايه؟ بتضربيني بالقلم؟ انت فاكرة نفسك ايه؟ وبعدين انت ناسية انك مراتي وليا حق فيكي؟ جميلة بترجع خطوة لورا وبخوف بتقول انا اسفة يا امير، انت شايف شكلك عامل ازاي؟ وبعدين انت ريحتك خمرة، معقول يا امير انت بتشرب خمرة؟ امير بصلها وعينيه وسعت، مش مصدق ايه اللي هي بتعمله وايه اللي هو بيعمله. امير بسرعة دخل الحمام وفتح المية الساقعة على دماغه علشان يفوق من اللي هو فيه. امير بيبص الجميلة اللي لسه بتعيط وبترتعش، وبقرب منها وبقول انا اسف يا جميلة، ما كانش قصدي، واوعدك مش هيحصل كده تاني، واوعدك كمان ان اللي احنا فيه هيخلص قريب قوي. جميلة مش فاهمة هو أمير قصده إيه، لكن دخلت الحمام واتوضت وبدأت تصلي. أمير ببصلها وهي بتصلي وبيطلع برا علشان يشوف شغله، لكن وهو نازل على السلم بتقابله ريهام، وبرضه زي كل يوم لابسة فستان استغفر الله العظيم. أمير بيحاول يبعد عنها ويمشي يشوف شغله، لكن ريهام بتحاول تقرب منه وتكلمه وبتقوله صباح الخير يا أمير، عامل إيه مع جميلة؟ أمير ببصلها من فوق لتحت وبقول لها بقولك إيه، إياكي تجيبي سيرة مراتي على لسانك تاني، انتي فاهمة ولا لأ؟ وبيني وبينكو واضح كده إن أمير قلبه بدأ يدق الجميلة، لكن الشيطان لسه مسيطر عليه. أمير راح على شركته علشان يشوف شغله، ولسه برضه أشرف صديق السوق بيطمن إن الأمور ماشية زي ما هو عايز، وبيستعجل أمير إنه يديله الأوكي عشان يقتل أبوه. أمير طول اليوم شارد، مش عايز يكلم حد، ومش عارف هو فعلا عايز يقتل أبوه وعايز يسجن جميلة ويتخلص منها ولا لأ. أمير قاعد على مكتبه في الشركة وبيفتح شوية صور أبوه محتفظ بيها، الصور لوالدته الله يرحمها اللي أبوه رفض إنه يتجوز بعدها علشان ما يزعلش أمير منه. وفي الفيلا عند أمير وجميلة قاعدة ريهام بتتصل بحسام تطمن عليه، وبالمرة تستعجله على حاجة هي عايزاها. حسام برد وقول أهلا يا ريهام،
خير في ايه؟ ازيك يا حسام؟ مالك كده غاطس بقالك كام يوم؟ عملت ايه في اللي اتفقنا عليه؟ حسام بيتنفض من مكانه وبيقول: عملت ايه في ايه يا ريهام؟ مش هتبطلي بقى اللي انت فيه ده؟ يا ستي كلمتي جميلة، والست محترمة قوي، وبصراحة انا مش هقدر اعمل فيها حاجة ولا اقدر اذيها. وهنا ريهام بتتعصب قوي وبتهدد حسام بموضوع كده كان بينهم من كام سنة. ريهام بتقوله: انت اتجننت يا حسام، انا اللي اقول تعمل ايه وما تعملش ايه. وعلى فكرة لو ما حصلش اللي انا قلتلك عليه انا هفتش المستخبي وهتكلم عن آية. ها، فاكر آية اللي انت قتلتها بإيدك ولا مش فاكر؟ حسام بيسكت شوية وبيسرح في كام سنة فاتوا كان عارف فيهم ريهام وبنت جميلة اسمها آية. حسام وآية كانوا متصاحبين على بعض وكان بينهم علاقة حب، وواضح كده إن العلاقة تطورت شوية. آية طلبت من حسام إنه يتجوزها لكن حسام رفض. عشان كده آية هددته إنها هتقول لأخوها إن في بينهم علاقة وكان لازم حسام يتخلص منها. علشان كده قال لريهام: شوري عليا وقوليلي إزاي أتخلص من آية. وطبعا ريهام علشان مخها سم زي ما انتوا عارفين شارت عليه شورى سودا على دماغها وقالت له: ايه رأيك نجيب حبوب سامة ونحطها الآية في أي عصير وتموت وترمي جثتها في أي مكان، وبكده تكون ماتت آية ومات معاها السر. لكن ريهام أمنت نفسها كويس وصورت وسجلت الحوار اللي حصل ما بينها وما بين حسام وهو بيعترف إنه قتل آية. والنهاردة ريهام بتحاول إنها تهدد حسام بالتسجيلات اللي معاها، لا إما يقتل جميلة يا إما هتسلمه بالتسجيلات دي لحبل المشنقة. حسام بيفوق من تفكيره وبيقول لريهام: يا ريهام، معقولة الغدر والخيانة في دمك للدرجة دي؟ عايزة مني ايه يا ريهام مقابل الصور والتسجيلات دي تختفي للأبد؟ ريهام بتضحك ضحكة خبيثة وبتقوله: عايزة جميلة تموت، ولو مش ماتت يا حسام أنا بنفسي هسلمك لحبل المشنقة. جميلة تموت النهاردة قبل بكرة. حسام وافق على قتل جميلة، لكن قبل ما يقتلها كان لازم يعرف ايه الموضوع وايه علاقة ريهام بجميلة. ريهام اديته عنوان الفيلا، فيلا خيري بيه واللي قاعدة فيها جميلة، وقالت له انها هتهيأ له كل الظروف وتفتح له كمان أوضة جميلة المتكسحة واللي قاعدة على كرسي متحرك عشان يقتلها بكل بساطة. وفي اليوم اللي اتفقوا عليه حسام راح فيلا خيري بيه، ولسوء حظ ريهام كانت واقفة في البلكونة وحسام شافها. عشان كده اتصل بيها وقال لها: ايوه يا ريهام، انتي قاعدة في فيلا خيري بيه ليه؟ بتعملي ايه؟ وايه علاقتك بيهم؟ وايه علاقتك بجميلة دي؟ ريهام بترد عليه وتقوله: بقولك ايه يا حسام، هات من الاخر ويا سيدي عشان ما تشغلش دماغك. انا اخت جميلة وجميلة خطفت مني امير. انا اللي لفيت الدنيا كعب داير ووقعت رجالة اشكال والوان في حبي، ما قدرتش اوقع امير، وهي في لحظة يا حسام قدرت توقعه في حبها. لا والمصيبة انها اتجوزته كمان. عايز مني ايه بقى؟ عايز نستنى وانا شايفاها عايشة في العز ده كله؟ والاكتر ان امير بيتهمني وقول عليا اني مش شريفة. انا عملت كل حاجة عشان ابعدهم عن بعض لكن مش قادرة، ودلوقتي لازم جميلة تموت. فاهم يا حسام؟ لازم جميلة وهنا عارف حسام الموضوع وفهم ان جميلة هي اخت ريهام، لكن الغيرة تملكت من قلب ريهام والحقد، عشان كده قررت انها تتخلص من جميلة. وهنا حسام اللي قلبه بدأ يدق لجميلة وبراءتها واخلاقها وادبها وقرر انه يغير الخطة، لان من الواضح كده ان حب جميلة بدأ يسيطر عليه. حسام تاني يوم اتصل بريهام وقال لها: الو، ازيك يا ريهام يا حبيبتي؟ بقولك ايه، الخطة هتتنفذ الليلة، لكن قبل ما نفذ
محتاج أسهر معاكي سهرة حلوة قبل ما أقتل جميلة، وبالمرة نحتفل بانتصارك عليها. ريهام بترد وهي سعيدة وبتقوله